صراحة بان لي انا هاد المدرب ما خدامش، مشات ليا 500 coins غا هكاك وصافي. المهم خسرت ثلاثة ديال الماتش، ثلاثة ديال les matchs وربحت واحد. غنشوفو هاد الماتش شنو غادي نديرو. صراحة ما عجبنيش المدرب نهائيا، احسن منه داك ال serveur بالنسبة لي، هادشي اللي كيبان ليا. هجمة سريعة، هدف في 2 ثواني، هدف سريع جدا، ممتاز. داروين نونيز، داروين ورودريغو كيديرو صراحة واحد الثنائيات واعرين. معرفتش واش غتفقوا معايا ولا لا. تسديدة ممتاز الحارس. هاد الخصم عنده صراحة واحد التشكيلة زوينة ما شاء الله، لكن غادي نحاولو نربحو. ممتاز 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 الحارس، حارس ممتاز في المستوى. كيعجبني صراحة هاد الحارس ناضي. يلا يا فيني. صراحة هاد النسخة ديال فيني اللي عندي ما عجبتنيش بزاف صراحة، ما عرفتش، ما عندوش، ما كيلعبش زعما سريع كيف ما هو معتاد. غنشوفو هاد المباراة واش نبقاو نلعبو بهاد باتريك فييرا ولا لا. عندي باتريك فييرا، عندي مدرب ولاعب علام. رودريغو، داروين نونيز، رودريغو، شي ثنائيات ممتاز. رودريغو وداروين لعب بثلاثة في ال défense، داكشي علاش خسرت واحد الماتش ب4-1 واقيلا، رغم انني كنت لاعب كورة بحال هكا، زعما لاعب كنحاول اني ندير محاولات وكنضيع فرص، لكن في الاخير خسرت ب4 في الدقيقة 70 لقيت 4 الأهداف. رودريغو، هاد النسخة رودريغو اللي كاين عندي صراحة ناضية. واحد ال plan طرا لي واحد النهار، بغيت داك ميسي وسواريز ونيمار داروهم في واحد ال pack 300، فلعبت عليهم، ولكن كانت عندي 300 coins، ما عطاوني حتى شي حاجة ومشات ليا 300 coins، ما عرفتش علاش coins ولا coins. المهم هدف الثاني روبرتو كارلوس. اخوان قولوا لي شنو بان لكم في الاداء ديالي، مزيان شنو ناقص؟ صراحة انا ماشي لاعب اللي محترف زعما في هادشي، ولكن هادشي دايرينو غير باش كتلعب كتدستون وصافي. رغم انا بعض المرات صراحة واخا كتكون ال connexion مزيانة، ما عرفتش علاش اللعبة كتلاقى، ما عرفتش علاش. المشكل ماشي من التليفون. فيني فيني فيني، أوه أخطاء دفاعية كارثية، هدف تقليص الفارق. خاصني شي مدرب اللي تكون عنده زعما الاستحواذ على الكرة بحال بيب غوارديولا، ولكن كاين عندي بيب غوارديولا ولكن ما عرفتش. نشوف تشافي الونزو، خاصني نجمع واحد 500 coins. رودريغو يضيع. ممتاز الحارس، ممتاز الحارس، حارس مقاتل صراحة الحارس. هجمة مرتدة سريعة، رودريغو، رودريغو فما حاجة كيدخل والهدف، هدف الثالث. ممتاز رودريغو، ممتاز. لكن عندك هذا رودريغو بلا ما خليه دائما في التشكيلة ديالك صراحة ماضي. اشنو بان لكم في هذا المدرب؟ واش مزيان؟ شكون عنده هذا المدرب كيلعب به؟ واش ناضي؟ شمن التشكيلة اللي، واش من الخطة اللي تقدر تلعب بها بهاد باتريك فييرا؟ صراحة انا ما عجبنيش في اللعب ديالو صراحة. هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، ان شاء الله نتمنى مع الوقت ان شاء الله نطوروا في فيديوهات يكون شي حاجة تكون مزيانه اللي تعجبكم.